السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ طبعا آن الأوان لين أقول هذا الشي. طبعا جتي فرصة إنه راح أطلع خارج العراق، راح أعوف وطني وأهلي وناسي وأصدقائي وكل أقاربي وأطلع. وطبعا ما حصل لي الشرف انه اخدم الامام الحسين، بس هذا الشي اللي اريد اقوله. وحب اشكر اصدقائي وكل اقاربي. واكو شغلة ثانية اريد اقولها، انه باكر عندنا ثواب وما راح اقدر اتواجد او اساعد بيه. والشغلة الثالثة وش اقولها، وما اريد اي واحد رجاء يزعل مني، كل اصدقائي، انه جاي يسوي بصل وتعبت. رجاء لا حد يقول له وش عليه المقلب او شوف شنو.